باب المدرسة لازم يتفتح ويتقفل بمواعيد. بس ده ضد مبدأ الحرية يا دكتورة. أي حرية؟ حرية التلاميذ طبعا. بس دي مش حرية، دي فوضى. فوضى؟ يس. الحرية التزام. التزام بإيه بالظبط؟ التزام بأسس ومبادئ ونظام. الحرية مش فوضى ولا هرجلة. حضرتك مش ملاحظة إن شخصيتك حادة حبتين؟ عينه، لأن الحدة مطلوبة أحيانا. أيوة بس مش قوي كده يا دكتورة. مستر عزيز، أنت كلفتني بمسؤولية وأنا قبلتها نظير أجر. بليز سيبني أشوف شغلي. أوكي بس إيه؟ بس يا ريتك تشوفي شغلك بدون عنف. عنف؟ هو اللي حضرتك عملتيه امبارح فيا وفي التلميذة داليا ما يعتبرش شيء من العنف؟ واللي عملته هي مش عنف يا مستر عزيز؟ أيوة بس دي لسه بنت صغيرة. علشان كده لازم نعالج الخلل اللي في سلوكياتها قبل ما عنفها يكبر ويتقلب لإرهاب. This is my job مستر عزيز. أوكي يا دكتورة، اللي تشوفيه. بس إيه تاني؟ يا ريتك تعالجي التلامذة برقة شوية، جنتلي يعني، عشان خاطري. أوكي أحاول. أنت عارفة طبعا حضرتك إنهم تلامذة مش عاديين، دول أب نورمال. أوكي، سيبني أعالجهم وخليهم نورمال. أوكي يا دكتورة، أحاول. تحاول إيه؟ أحاول أديكي فرصة تشوفي شغلك، بس على الله بقى شغلك ده ما يسبب لناش حرج. حرج مع مين؟ مع أهالي التلامذة يا دكتورة، دول ناس مش عاديين، أب نورمال. أولسو هم كمان محتاجين behavior therapy. من أجمل صفاتك خفة الدم يا دكتورة. ثانك يو. اتفضلي بقى أوصلك بنفسي لغاية مكتبك. اتفضلي. سيب لي المفاتيح وروح انت. ما حضرتك عارفه يا مدموزيل داليا ان بابا منبه انك ما تسوقيش الا وانا معاكي. اخرس، قلت سيب المفاتيح. حاضر، تحت امرك. عارف لو جبت سيره لدادي هحط السيخ المحمي في صرصور واد. لا وعلى ايه؟ طيب احسن، المفاتيح موجوده، بس يا ريت ما تجريش بالعربيه بسرعه. امشي امشي. حاضر، خدي بالك يا مدموزيل داليا، دوستي البنزين عند رجلك اليمين والفرامل عند رجلك الشمال، اوعي تنسي. هص يا متخلف، ده انا بسوق احسن منك، ده انا داليا فشوش يا غبي. طيب ربنا يستر، ربنا يستر. اتفضل، ربنا يستر. غبي. ايه رأي حضرتك بقى يا دكتورة في أوضة مكتبك؟ Very nice. أقدم لك ميسيس راندا جلال، ليسانس اجتماع. هلو رندا. هلو يا دكتور. ميسيس راندا هتكون المساعدة والسكرتيرة الخاصة لحضرتك. Nice to see you. Me too, thank you. عايزين بقى نشوف نتائج العلاج السلوكي في المدرسة يا دكتورة. إن شاء الله هنكون عند حسن ظنك مستر عزيز، مش كده رندا؟ شور يا دكتور. أنا اخترت لك راندا لأنها شعلة من النشاط، وهتكون حلقة الاتصال بينك وبين إدارة المدرسة. أي معلومات أو أي بيانات تطلبيها راندا هتكون تحت أمرك. Thank you. رندا، أنا عايزة كوبي من الفايل الخاص بكل تلميذات وتلاميذ المدرسة. أنا عايزة أتعرف عليهم قبل ما أشوفهم. اوكي يا دكتورة، هجهزهم لحضرتك. I need it today. أوكي. أوكي، هسيبكم أنا بقى أشوف شغلكم. Thank you مستر عزيز. Thank you. تأمريني بأي حاجة يا دكتورة؟ يس رندا، تعالي اقعدي. أأمرك بإننا نشرب أورنج جوس مع بعض. تحت أمرك. وبعدين هننزل نلف لفة كده مع بعض في المدرسة. رندا I want to watch everything. عايزة أشوف وأعرف كل
حاجة وكل حركة بتحصل في المدرسة. اوكي؟ هاي داليا، انتي ما جيتيش النهارده ليه؟ بكلمك من العربيه، مستنياكوا بره على باب المدرسه. هاتي شله الكلاس كله ويلا عزمكم على اكله سي فود في العجمي. يس، اوكي، باي. يا جماعه داليا عزمانا كلنا على سي فود في العجمي. وين؟ ناو. اوكي I am ready. يلا نديها فسفور ونبلبط في البحر شويه. اوكي اي لايك بلبطه. نو عيب كده. ايه هو اللي عيب؟ اخرجوا واحد واحد، ما يصحش نخرج كلنا مرة واحدة. واي؟ احتراما للمستر. ريلي عندك حق يا نونا، لازم نحافظ على الاتيكيت. Hello every desk. Please listen to me. أنا أهم حاجة عندي الريجولاريتي، النظام والالتزام. بصراحه هو ده الشيء الوحيد اللي ناقص في المدرسه يا دكتوره. علشان كده أنا هبتدي بيه أولى خطوات العلاج. ربنا يقوينا ويقدرنا. الله، أنت شايفة إن مستوى الفوضى للدرجات دي عالي في المدرسة؟ بصراحه يا دكتوره اغلب التلاميذ والتلميذات اللي في المدرسه ولاد ناس هاي كلاس ومتربيين احسن تربيه، لكن عيبهم ان هم بيبصوا على الدنيا من فوق، فوق قوي، من فوق ناطحه سحاب، وبعضهم بيبص على الدنيا من طياره فوق السحاب. عشان كده بيشوفوا كل حاجه قليله وضئيله مهما كان حجمها او وزنها، والناس في نظرهم اصغر مننا. أوه ماي جاد، اتس دينجرس. فعلا خلل خطير جدا وعلاجه صعب يا دكتور. لا مش صعب، هنقدر نعالجه. نعالجه ازاي؟ بالالتزام، بالنظام، بالريجولاريتي. ما تيجوا نطلع شرم احلى يا جماعه. نو، هناكل سي فود في العجمي ونرجع على طول. لو خايفة من السواقة ناخد عربيتي. خد عربيتك وروح انت لوحدك يا اسطى تاني. قشطة. ما انت عامل لي فيها حريف سواقه وانت ما تعرفش الفرامل من البنزين. اللي هو أنا برضه. انتوا هتمسكوا لي على غلطه بسيطه؟ بسيطة خالص. دمرت فيها عربية ومتدبرة. بس طلعت منها من غير خدش زي الشعره من العجينه. ده طبعا لاني هتقولي انك حريف السواقة طبعا. نو، لاني داليا فشوش. نفسك وخلينا نروح ونرجع بالسلامه. اطمني يا حبيبتي، انا القر ما بيحوقش فيا. ليه بقى؟ لانه ما بيقدرش عليا. انا داليا فشوش. يا جماعه حد يجيب لي دواء النفس، انا اتخنقت. وانا عايز حد يفضيني بابره احسن اتنفخ. داليا بتتكلم صح يا جماعة. القر يخاف يقرب منها عشان ما يطلعش فشوش. كده؟ طب ما تركبش عربيتي بقى عشان مش عايزه زفاره. مش اسمك تامر السماك؟ يا بنتي خديها الأول على الهادي، العمر مش بعزقة. اوه، انا ما بحبش حد يتنشني وانا بسوق. يا حبيبتي سوقي براحتك، هي متى ولا اكتر؟ دينا العمر واحشرنا في عربية داليا يا رب. يا رب.
تعالي لما نشوف الولاد اللي هناك دول واقفين بيعملوا ايه. Hey, where are you going? Hey, hey, hey! Stop! You, stop, stop! تعالي لما نشوفها واخداها ورايحة على فين. بص يا نوال، من الاخر كده ابوك ده دماغه مقلقسه وما عندوش مخ وهتخسروا القضيه. قضيه ايه؟ انت استهبلي عليا يا بت، مش عارفه قضيه ايه؟ والله ما اعرف اي حاجه. مش انت اللي اديتي لابوك الجواب اللي سراج كتبهولك ودسه في كشكولي من ورايا؟ ابدا والله، ده هو اللي قفشه في الكشكول. ويفتش في كشاكيلك ليه؟ بتاع ايه؟ ما عندوش ثقه فيكي؟ هو عنده ثقه في حد؟ ده حتى بيشك في صوابعه. مش بقول لك قلاسه؟ فهميني حصل ايه؟ اللي حصل ان رفع قضيه على سراج اخويا. يا خبر، ليه؟ اساليه انت. وسراج زعلان مني؟ ما تفهميني بصراحه، في ايه ما بينك وبين سراج؟ انا ما احبش ابقى طيشه واللعب من ورا ظهري. لعب ايه يا بنتي؟ والله ما في بيني وبينه اي حاجه. امال كتب لك الجواب ده ليه؟ كنا لسه بنبتدي. بتبتدوا ايه؟ حكايه حبنا. والحكايه دي ما كانش ليها مقدمات؟ ما هو الجواب ده كان هو المقدمه. المقدمه والنهايه. سراج مش طايق يسمع سيرتك. من حظي المهبب. ارجوكي فهميه، قولي له. اقول له ايه؟ قولي له ان كنت فرحانه قوي بالجواب ده وكان نفسي نبتدي الحكايه. يا بنتي انت مصممه تعمليني اريال زي ما ابوكي قال عليا. حقك عليا يا قمر، مستحيه فيا انا، بس ارجوكي فهمي سراج الحقيقه. يا بنتي انت فاكراني عبد السلام النابلسي هيصالح شاديه على كمال الشناوي في فيلم عربي قديم؟ علشان خاطري يا قمر، ده احنا اصحاب، وعموما اهو كله سلف ودين. هو انا استلفت عشان اتدين؟ معلش نسيك هتستلفي. يا ريت، كم اتمنى. بس ايه؟ ما اقدرش ابتدي بدور الكومبارس قبل ما اعرف واحس واعيش دور البطله. بطلة ايه؟ بطلة قصه الحب. ما انا ما اقدرش ابتدي الكومبارس عشان اخيب زيك يا هطله. الشاي. الله عليك يا جميل، تعالى تعالى. شوف يا عم سراج، انا مش عايزك تقلق خالص، انا عايزك تطمن. انا هخليك تنجح في جميع المواد وانت مغمض. يا ريت يا استاذ بياص، لحسن انا وضعي بقى محرج للغايه. بقول لك اطمن، انا هنجحك في كليه الحقوق، هخليك تاخد الليسانس وانت مغمض. انا اهم حاجه عندي ان انا اعدي من سنه تانية دي. ما تقلقش، هتعدي وهتقزح كمان. ازاي؟ انا اقول لك ازاي، بس على شرط اللي اقول لك عليه تنفذه بالحرف الواحد. عينيا، قول يا بياص الله يكرمك. اولا لازم تنام. انام؟ ايوه، لازم تنام كويس وتاخد راحتك في النوم قبل ما تبدا المذاكره. ماشي، دي سهله. ثانيا تصحى من النوم، ودي مقدور عليها، ما انا اكيد مش هنام طول عمري. ثالثا تقوم. اقوم فين؟ تقوم يا ابني من السرير. وبعدين بقى امسك كده وصحصح معايا يا عم سراج وركز عليا والنبي. معاك يا عم بياص. رابعا تتمطع. اتمطع؟ ايوه، عشان تنفض عنا غبار الكسل. ماشي، وبعدين؟ خامسا تلبس شبشبك وتروح على الحمام. حاضر. سادسا تقلع هدومك وتنزل تحت الدش. سابعا افتح الميه. لا طبعا، جرى ايه يا عم سراج؟ ده شيء تحصيل حاصل، في حد يعني هينزل تحت الدش من غير ما يفتح الميه؟ بقول لك ايه، ركز معايا بقى وانتبه لي لو عايز تنجح. حاضر، اديني مركز. انا بديك العصير. عصير ايه؟ عصير تجارب النجاح في كليه الحقوق، الخلاصه يعني. الله يكرمك. سابعا اللي انت مستعجل عليها. ايوه، انا عايز اعرف بقى ايه هي. تخرج من تحت الدش. خرجنا من تحت الدش. ثامنا بقى تنشف جسمك كويس قوي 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 بالفوطه. يخرب بيك كده، مش معقول بقى يا عم بياص، ما تلخص بقى وتجيب الاخر يا جدع. وبعدين بقى يا سراج، وبعدين بقى ما تطول بالك عليا يا اخي وتخلي عندك صبر شويه. اديني الصبر يا رب. تاسعا اخرج من الحمام. لا غلط. وبعدين بقى ما تخلي عندك صبر يا عم سراج. امال تاسعا هيكون فيها ايه؟ تاسعا دي تطلع ان حضرتك تلبس هدومك ولا هتخرج من الحمام بلبوص. في دي عندك حق.
10 اغسل سناني بالفرشه والمعجون. ايه ده؟ ايه ده؟ برافو عليك. ايوه كده، احبك وانت مركز ومنتبه معايا. دي بقى 10. تحب اقول لك ال11 كمان؟ قول. بس بقول لك ايه، ركز وفكر قبل ما تقول علشان ما تغلطش. وهي دي محتاجه تفكير؟ اسرح شعري بالمشط. لا يا حبيبي، تسرح شعرك بالمشط دي ثاني 10 مش ال11. امال ايه هي ال11؟ ال11 تحلق دقنك بالموس. وهو في مانع ان انا اسرح شعري وبعد كده احلق دقني؟ هو مفيش مانع، بس ده غير منطقي. وايه هو بقى اللي منطقي؟ المنطقي انك تحلق دقنك الاول وتنعمها بالموس، وبعدين تسرح شعرك وتسبسبه علشان ما يتعكش ويتدل بصابون الحلاقه. اللهم طولك يا روح. وبعدين؟ 13 تخرج تتهادى من الحمام. يا عم ارحمني من ام التفاصيل البايخه الممله والتافهه بتاعتك دي. يبقى عمرك ما هتنجح في دراسه القانون. ليه بقى؟ لأن القوانين والتشريعات أصلا مبنية على إيه؟ مبنية على التفاصيل. أيوة، التفاصيل المرتبة ترتيبا منطقيا لا يشوب نقص ولا إخلال. الإخلال بإيه؟ الإخلال بقيمة التفاصيل وأهميتها ودقة صياغتها جوه القوانين والتنظيمات التشريعية. أيوة بس افهمني، هي القوانين إيه؟ القوانين عبارة عن مواد وبنود وحيثيات كلها مبنية على التفاصيل المختلفة بأنواعها جملة وتفصيلا. تمام. علشان كده أنا قصدت من كل الموال ده إن نلفت انتباهك إلى أهمية التفاصيل وقيمتها وخطورة معناها ومبناها مهما ظهرت إنها قليلة. عشان كده عايزك تتعلم الدرس ده، لأن ده أول درس لو حفظته كويس هتنجح في دراسة القانون. سبحان الله، سادة الليالي يا أخي إن بين العبقرية والجنون شعرة. إيه ده؟ قصدك إيه؟ أقصد إن أنت واد عبقري يا أستاذ بياص. أنت لسه شفت حاجة؟ بقول لك هخليك تاخد ليسانس الحقوق وأنت مغمض. حيث إنك عبقري بقى وضليع في القانون، أنا عايز آخد رأيك في قضية خاصة بيا. قضية إيه؟ في واحد محامي رفع عليا قضية وتحدد لها جلسة في المحكمة الأسبوع الجاي. ورفعها عليك بسبب إيه؟ ما أنا هحكي لك بقى بالتفاصيل المملة عشان تفتيني بقى يا عبقري. قول يا سيدي. أولاً تشرب بق شاي. حاضر، وادي بق الشاي. وثانياً تطقطق ودانك كده وتفوق وتسمعني. ادي وداني طقطقناها. وثالثاً بقول لك ايه، ما تلحق تلم تفاصيلك بسرعه لحسن شكلنا كده هنتاخر على جلسه المحكمه الاسبوع الجاي. احنا لازم نتقابل مع اللي اسمه زاهر زهران ونتفاهم وياه. قلت لك ده غير قابل للتفاهم، ده مخه اسمنت مسلح ودماغه سيراميك. سيراميك؟ يس، شعوره متبلد وافكاره رجعيه ومنطقه عتيق. مش هنخسر حاجه لو حاولنا نتفاهم معاه قبل ميعاد الجلسه. يا ريت يا اختي، خلي الواد يهدى ويرتاح ويشوف مذاكرته بقى. ده احنا ما صدقنا ان الواد بدأ يذاكر. انا مستعده اقابله واتفاهم معاه. يا ريت يا دكتوره، والله ما حد هيعرف يتفاهم مع الراجل ده غيرك. اوكي أوسة، انا هقابله واقنعه. تقنع مين؟ ده راجل متخلف ومش بعيد يرفع عليك قضيه لو حاولت تتفاهمي معاه. يرفع علي قضيه؟ واي؟ لانك هتعملي له صدمه بمنطقك العصري وافكارك الحديثه. ده راجل متخلف. طيب لو انت في مكانه ولقيت جواب غرامي في كشكول بنتك تعمل ايه؟ كنت اتبعها وما ارفعش قضيه على حد علشان ما اعملش فضيحه في المحاكم. تذبحها؟ واشرب من دمها كمان. انا عندي بنت تحب ولا تتحب؟ ده انا كنت اقطم رقبتها. هو ده بقى المنطق العصري والفكر الحديث؟ لا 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 لا، انا عصري وحديث في كل حاجه الا في دي. تضمن منين ان بنتك ما تحبش واحد او واحد يحبها؟ ده لا يمكن يحصل ابدا. واي؟ لاني مربيهم تربيه سليمه يا دكتوره، واديك شايفه بناتي. بناتك بسم الله ما شاء الله زي الفل. عمرك يا شروق يا حبيبتي حبيتي شاب او قابلتي شاب او خدتي جواب من شاب؟ لا طبعا يا بابا، هو العمر بعزقه؟
شايفة التربية يا دكتورة؟ وهم اللي يحبوا مش متربيين؟ طبعا مش متربيين. مش كلهم يا بابا. يعني ايه؟ يعني الحب ده ميكروب، بيجي اللي متربيين واللي مش متربيين. تقصدي ايه؟ لا يعني اقصد ان الحب ده ميكروب سخيف وحش متعب قوي. شايفة التربية يا دكتورة؟ شايفة يا باشمهندس. يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا يا الف مرحبا. ده الدنيا نورت. ايه ده يا اختي اللي انا فيه ده؟ هي الشمس بتطلع بالليل؟ ده الشمس طلعت بالليل. يا اهلا يا هانم يا اهلا. قوليلي هنفضل طالعين كده لغايه فين؟ إيه لا خلاص ده خلاص مفيش حاجه. ده هو دور واحد. لسه دور كمان؟ معلش يا حبيبي معلش، حقك عليا انا، حقك عليا. انست وشرفت ونورت. يا اختي ده لو اهل الشرق السيده يعرفوا كانوا ابوكوا شادر كبير طويل عريض. يا الف بقول لك ايه يا حبيبي، انت تعبت، هات عنك مشنه الورد دي. وات؟ مشنه الورد بقى مشنه؟ لا يا ستي متشكر. طب ما تزعلش. مين اللي بيطب على غفلة كده؟ قوم حط الربع عليك. مفاجأة مش كده؟ اهلا يا مدام لوسي. أنا جاية أطمئن على صحتك. متشكرة قوي. انتي هتسيبينا واقفين كده على الباب؟ اتفضلي. اهلا وسهلا. مين يا شروق؟ دي مدام لوسي يا ماما، الهانم صاحبة البوتيك اللي كنت بشتغل فيه. أهلا يا مدام، أهلا، اتفضلي. حضرتك مامة شروق؟ ايوه يا مدام اتفضلي. يا اختي عليكي، دلوقتي أنا عرفت شروق طالعة زي القمر لمين؟ والنبي ما حد قمر غيرك. اتفضلي يا مدام. المهندس شريف ابن أختي. اهلا يا باشمهندس، اتفضلوا يا جماعة. اتفضل بليز. ميرسي. على ايه؟ دي حتى طنط هي اللي جايباه. اتفضلوا يا جماعة، اهلا وسهلا. اتفضلي يا مدام. اهلا وسهلا. اتفضلوا. حضرتها الدكتورة نور عمة شروق بنتي. بونسوار. هلو. بتاعت أمريكا؟ يس. يا ما شروق كلمتني عن حضرتك، على جمال حضرتك وشياكة حضرتك. ثانك يو. اتفضلوا يا جماعة، اتفضلوا ارتاحوا. اهلا وسهلا. معلش السلم عالي عندنا شوية، والله كنا عاوزين نعمل أسانسير بس بير السلم ضيق شوية. بس حلو قوي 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 يا طنط. هو ايه ده اللي حلو قوي قوي يا حبيبي؟ بير السلم. والنبي انت سكر. بقول لك لوسي عندنا في البيت. يا نهار اسود، عندكم في البيت؟ بتعملي ايه يا بنت النبوية؟ بعمل الشاي. يا دي فضيحة. ايه يا بنت عايزة تفضحينا وتكسفينا؟ هاتي الكسوف. نقدم الشاي حاف كده؟ لا اسمعي، الراجل اللي جنبنا ده وعنده بسبوسة، انزلي هاتي منه نص كيلو وحاسبيه وانا هبقى حاسبك بعدين. حاسبيني بعدين؟ حاضر من عينيا. اسمعي ما تعمليش الشاي دلوقتي، بيقدميه مع البسبوسة احسن. حاضر من عينيا. بقول لك ايه، اجيب كمان ازازة شربات. ليه يا اختي ازازة شربات ليه؟ لو انت مش عارفة الناس دول جايين ليه؟ لا معرفش. مش عارفة الست الحريم دي جاية عندكم ليه؟ الحقيقة معرفش. أنا عارفة. عارفة ايه يا بنت؟ أنا عارفة كل حاجة يا أختي. ربنا يهنيهم ببعض ويسعد سعيد بسعيدة، وربنا كده يكرمك إن شاء الله فيهم يا رب، ويهني العريس والعش. اخلصي خالص. عروسة ايه وعريس ايه وهم تقيل ايه؟ انت جبت الكلام ده منين يا بنت؟ أنا بقى هقول لك، بس قولي لي انت، اقول لك الاول ولا اجيب البسبوسه الاول ولا اعمل الشاي الاول، ولا اقول لك ولا اجيب البسبوسه ولا اعمل الشاي ولا اعمل ايه؟ لا تجيبي الشاي ولا تعملي الفسفوسه ولا البسبوسه، انت تقولي لي الاول يا اختي. انا قلقانه قوي، مش عارفه هي ناويالي على ايه. طب ازاي؟ ايه يا شروق، انت قاعده ترغي في التليفون وسايبه الست قاعده لوحدها بره. يا ماما مش هغير هدومي ولا افضل قاعده معاهم كده؟ لا غيري هدومك بس بسرعه. انت كنت بترغي مع مين؟ دي هدى صاحبتي. هدى تاني؟ اقلبيها يا بنت اقلبيها. طيب يا هدى اكلمك بعدين بقى عشان عندنا ضيوف بره. باي باي.
بقول لك ايه؟ نعم يا ماما. حطي شويه احمر في خدودك كده عشان تلعلعي. احمر ليه يا ماما؟ هو ايه الاحمر ليه؟ هي الناس بتحط احمر ولا اخضر يعني؟ اسمعي الكلام اللي بقول لك عليه، البسي لك هدمه حلوه كده وهندمي روحك. تهندم يعني ايه؟ يعني ايه تتهندمي؟ يعني تتشيكي، تتمنظري. هتمنظر يا ماما؟ ايوه تمنظري يا بنت، يا بنت اسمعي الكلام ما تنهيش قلبي يا بنت. هفهمك بعدين، انت عبيطه يا بنت. منير، البس بدلتك والبس كرافتة. ليه؟ ليه ايه؟ الناس قاعدة بره. اسمع، البس كرافتة وبدلة عشان تقابل الناس كده بقيمتك. وهو نعرف مين هم الناس دول؟ يا سلام، دي الست اللي كانت بتشتغل عندها شروق بنتك. اهلا اهلا وسهلا. وعايزه ايه بقى الست دي؟ جايبه لي شروق عريس. ايه؟ عريس؟ ابن اختها واد ايه يا اختي، واد مهندس وزي الفل. وهو اللي يجيب عريس يطب على الناس فجأة كده من غير احم ولا دستور؟ مش الأصول إنها كانت تاخد ميعاد قبل ما تيجي؟ ايه شغل ستات بقى؟ يعني إيه شغل ستات بقى؟ ايه اسكت وطي صوتك، حابة أقول لك بعدين. تعال البس بس بدلتك وهندم روحك والبس كرافتة. ما يصحش نسيب الناس قاعدين كده يا راجل، البس. إيه ده؟ هي الناس كلها اتجننت ولا إيه؟ وحضرتك دكتورة في ايه بقى؟ في علم الاجتماع والتربية. هايل، التربية دي حاجة مهمة جدا في الدنيا. شور، من غير تربية تبقى الدنيا فوضى وقلة أدب. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا، والله ده انتوا شرفتونا وأنستونا النهاردة. ده احنا اللي شرفنا. أمال فين شروق؟ شروق جاية حالا. احنا متأسفين جدا ان احنا جينا من غير ميعاد. يا حبيبتي ما تقوليش كده، ده انتوا تأنسوا وتشرفوا في أي وقت. أنا كنت متجوزة الدكتور علام علي. الدكتور علام علي؟ الله يرحمه. حضرتك كنت تعرفه؟ أعرفه، ده كان أستاذي في كلية الهندسة، ده غير إنه كان من كبار رجال الأعمال في العالم العربي. الله يرحمه. أيوة بس ده مات من زمان، من 20 سنة تقريبا. الله يرحمه، ده كان أول بختي. أنا اتجوزت وعمري 16 سنة. يا اختي ربنا يديك العمر ويعوض عليك ان شاء الله. الحمد لله ربنا عوض عليا واتجوزت من 1.5 سنة، مع اني كنت رافضة فكرة الجواز دي نهائي من بعد المرحوم. حد يرفض نعمة ربنا وحلاله؟ هي الست مننا تحس بستوتيتها الا بنفس اسم الله عليه راجلها. ده انت دمك شربات يا مدام موسى. ده انت اللي عسل. وحضرتك بقى عندك اولاد؟ شريف ده اللي قدامك. يا اختي بسم الله ما شاء الله عليه. ابن المرحومة اختي، لكن انا اللي مربياه، بعتبره ابني. مش كده يا شوشو؟ طبعا يا طنط، يا رب يخليكي ليا يا رب. هو انا ليا حد في الدنيا دي غير حضرتك؟ كان بيقول لي يا ماما، بس بعد ما اتجوزت خليته يقول لي يا طنط، احسن جوزي يفتكرني عجوزة. عجوزة؟ ده انت شباب وزي القمر. ميرسي يا حبيبتي، بس نفسي يتجوز عشان افرح بيه. ربنا يفرح قلبك يا حبيبتي ويوعده ببنت الحلال اللي تسعده. والبي جوزك ما شرفش معاكي ليه؟ كنت هجيبه معايا بس الشغل اخده مني، اصله مشغول خالص. هو سيادته بيشتغل ايه؟ محاسب. محاسب فين؟ عندي، هو مدير اعمالي.
بسم الله ما شاء الله، الله يعينه. إن شاء الله أعرفكم بيه قريب. اهلا وسهلا، ده احنا نتشرف. هو لطيف وحبوب خالص. شروق عارفاه؟ طبعا، الاستاذ هاني راجل جنتل. وأنا كمان حطاه جوه قلبي وعينيا. يا اختي ربنا يسعدكم يا رب، ويبعد عننا شر عيون الناس. أصلا أنا ما بخافش إلا من القر والحسد. معاكي حق يا حبيبتي، ربنا يكفينا شر القرارين والحسادين ويكفيهم شرنا. لا ابدا. مكسوفة ولا ايه يا شروق؟ لا ابدا، هتكسف من ايه؟ ده هي كده طبيعتها، هاديه وناديه وحلوه. هتقولي لي شروق دي ملاك. ميرسي يا مدام. كان نفسي تستمري معايا في الشغل. لا وماله، ترجع تاني. ارجع فين يا ماما؟ لا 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 لا، خليها براحتها. انا هلاقي لها شغل تاني ما فيهوش برفانات ولا روايح تعمل حساسية تضايق النفس. متشكرة قوي يا مدام. على ايه؟ انتي ما تعرفيش معزتك يا حبيبتي، ده انا وسمنجوهي بنعزك خالص. سمنجوهي؟ سمنجوهي، انا فاكر اني سمعت الاسم ده قبل كده. هو حضرتك تعرفه هو راخر؟ هو مين اللي اعرفه؟ هاني سمنجوهي جوزي. هو الاسم معلم في وداني، لكن مش فاكر سمعته فين قبل كده. Excuse me. على فين يا دكتور؟ عندي ملفات خاصة بالشغل لازم اطلع عليها. ما تخليكي معايا يا طن. خافيش يا حبيبتي، انا معاكي على طول. فرصة سعيدة يا مدام. كان نفسنا نقعد معاكي ونشبع منك يا دكتورة، بس مش عايزين نعطلك عن شغلك. الأيام جاية كتير، أكيد هنقعد مع بعض. والباش مهندس أشرف. شريف يا أنكل. عاشت الأسامي يا سيدي، لا مؤاخذة. نو بروبلم، دونت وري. وانت بقى متخصص في ايه يا باش مهندس شريف؟ كمبيوتر ساينس. ما شاء الله، ده تخصص جديد ومطلوب في سوق العمل. شريف متخرج من الجامعة الأمريكية. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. أنا فتحت له مكتب خاص. خاص بإيه؟ بعمل برامج الكمبيوتر. يا حبيبتي كفاية عياط بقى. خايفة قوي يا طن. خايفة من ايه بس؟ الست دي شهرانية وايديها طايلة. دونت وري، انا هعرف شغل معاها لو ضايقتك في اي حاجة. طب وقريبها ده اللي عايزة تجوزهون؟ مفيش جواز بالعافية، لو مش عاوزاه بلاش. طبعا مش عايزة. اوكي. ما انت شايفة بابا وماما فرحانين بيه قد ايه؟ يا حبيبتي مفيش جواز بالعافية، روحي انتي نامي وسيبي الموضوع ده عليا انا. ربنا يخليكي ليا يا طنط، انا عارفة اني قلقاكي ومعطلاكي عن شغلك. بتقلقيني نو، معطلاني عن شغلي. يس، اتفضلي انتي بقى روحي نامي وما تحمليش هم. ربنا ما يحرمنيش منك ابدا يا طنط. تصبحي على خير. وانتي من اهل الخير. يلا حبيبتي. في ايه تاني؟ يلا. خايفة ما يجيليش نوم، انا اصلي بايته النهارده لوحدي. الله، امال فين قمر؟ بتهيألي راحت تبات عند خالتي نوسة. واي، عيد ميلاد بنتها بكره وصممت قمر تبات معاها. طيب روحي انتي نامي وانا هخلص شغلي واحصلك. بجد يا طنط، دي تبقى اسعد ليله في حياتي. مفيش اسعد من ليالي القمر، ربنا ما يحرمكوش من بعض. ولا يحرمنا منك يا اجمل طنط في الدنيا. يلا حبيبتي ورايا شغل. يلا. هستناكي، مش هنام غير لما تيجي. تبقى الليله انضربت، لا انا ولا انتي هننام. يلا ورايا شغل اوام. يلا.
الموسيقى المزعجة اللي بره دي يا رندا؟ كلاس سنة تانية بي بيجددوا نشاطهم في البريك يا دكتورة. بس دي موسيقى تتسمع في المدرسة؟ أنا قلت لهم يوطوا الصوت لكن هم ما سمعوش كلام. وبيجددوا نشاطهم فين؟ على البسين. ستوب بالهداوة بالهداوة يا شباب، بالهداوة. بنرقص يا ميس. نعم في حاجة قلت دي ايه؟ بنرقص يا ميس. في حاجة دي كمان؟ شات يور ماوس، انت بالذات ليك حساب معايا. مش عاوزاه. هو ايه اللي مش عايزاه؟ الحساب اللي ليا عندك، وخلي الباقي تبسى علشان. شطف ما تزوديهاش بدل حسابك ما يزيد معايا. الله، مش قلنا لك مش عايزين منك حاجة يا حاجة؟ فوتي قدامي. افوت على فين؟ فوتي قدامي على مكتب البيج مانجر، فوتي. شيل. ايه اللي بتعمله ده يا ولد؟ اشيلها يا مس. نزلها يا وقح. ما تنزلنيش يا كوكي، انا تعبانة قوي ومش قادرة امشي. ازاي تسمحي لنفسك زميلك يشيلك كده يا قليلة الحياة؟ ده جوزي يا ميس. وات؟ مش انت جوزي يا واد؟ ايوه انا جوزي. يا خبر اسود. هاو